متابعي صحة كلينيك، أهلا بيكم في فيديو جديد. زي ما عودناكم دايما إن الوصفات الخاصة بزيادة القدرة الجنسية لدى الرجال أهم عامل فيها هو الاستمرارية. وعشان نقول استمرارية فطبعا احنا بننزل كل يوم وصفة جديدة، بنستخدم الوصفة دي لمدة أسبوع. في بعض الأشخاص بيزهقوا منها ومبيبقوش حابين يكملوا لأكتر من أسبوع، فتقدر تستخدم وصفة تانية. الوصفات بتكون مختلفة، ممكن في يوم نعمل وصفة عن طريق معلقة مع العسل بالأعشاب، ممكن بتكون وصفة زي طبق سلطة، ممكن يكون عصير، ممكن يكون مشروب ساخن. كل الوصفات اللي بنذكرها وبنقولها في قناتنا بتصب في يعني فائدة واحدة، وهو زيادة القدرة الجنسية لدى الرجال. وصفة النهاردة تعمل على زيادة القدرة الجنسية، تعمل على ضخ الدم بالأعضاء. ومعنى إن الوصفة بتوصل الدم إلى الأعضاء يبقى هيكون في تكبير لحجم القضيب وتأخير لعملية القصف وتقوية الانتصاب. يبقى بنضرب 3 عصافير بحجر واحد. في الوصفة النهاردة هتأخر عملية القصف وتعالج سرعة القصف، بالإضافة إن هي بتقوي الانتصاب، وكمان بتعمل على تكبير حجم القضيب. قبل ما نقول وصفتنا مكوناتها وطريقة تحضيرها، ولأن زكاة العلم تبليغه، فاللايك الجميل اللي بتعمله لنا والكومنت اللي بتسيبه على الفيديو بيكون سبب في إن الفيديو يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس، وبالتالي بتكون سبب في إن الناس تستفيد. فانزل دلوقتي اعمل لايك للفيديو، اذكر الله أو صلي على الحبيب المصطفى. عايزين نوصل الفيديو ده ل 100 150 لايك علشان تكون داعم وحافز ليا اني انزل بفيديوهات جديده. اشترك بالقناه علشان فيديوهاتنا تجيلك على صفحتك الرئيسيه في اليوتيوب بدون ما تبحث عننا، وبالتالي ما يفوتكش اي فيديو من فيديوهاتنا. وفعل زر الجرس عشان يوصلك تنبيه بمجرد ما نحمل فيديو جديد على القناه، واللي بننزل فيها يوميا بفيديوهات جديده في العلاج بالاعشاب والطب البديل. ايه هي مكونات وصفة النهاردة؟ عبارة عن 3 عناصر، وهما الكرفس والزنجبيل والبصل. كل الناس تعرف ان الجرجير يعمل على تقوية او زيادة القدرة الجنسية وقوة للحيوانات المنوية وزيادة عدد الحيوانات المنوية. اما الكرفس فله اهمية قصوى في تقوية الانتصاب وتكبير حجم القضيب. بالنسبة للزنجبيل يعمل على زيادة نسبة الكوليسترول في الخصيتين، ومعنى كده ان هو يعمل على زيادة السائل المنوي وزيادة عدد الحيوانات المنوية. بالإضافة للبصل، البصل يا جماعة منشط طبيعي، منشط جنسي طبيعي. بعض الناس بتجهل تناول البصل اللي هو البصل الأخضر أو البصل الأحمر أو البصل الأبيض، مش هتفرق. المهم البصل الني مش المطبوخ. بنعمل طبعا المكونات دي في طبق سلطة. ممكن عودين أو 3 عيدان من الكرفس مع بصلاية صغيرة وقطعة صغيرة من الزنجبيل المبشور، وممكن لو ضفنا عليها مثلا فصين توم، ونتناول الطبق الصغير ده يوميا لمدة أسبوع، في الصباح أو في وسط اليوم مفيش مشكلة، في فطارك في غداك مفيش أي مشكلة. وعلشان نتجنب موضوع رائحة البصل والثوم، بنمضغ مثلا عودين نعناع ولا حاجة، نعناع أخضر، بتمضغه كده لحد إيه بقك بيتخلص من رائحة البصل والثوم تماما. الوصفة دي بتعمل على زيادة القدرة الجنسية، بما فيها تقوية حجم أو تكبير حجم القضيب وتقوية الانتصاب وتأخير عملية القصف. وبكده أكون خلصت معاكم فيديو النهاردة، ولأن زكاة العلم تبليغه، فاللايك الجميل اللي بتعمله لنا والكومنت اللي بتسيبه على الفيديو بيكون سبب في إن الفيديو يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. فانزل دلوقتي اشترك في القناة وفعل زر الجرس، اعمل لايك للفيديو وسيب كومنت، اذكر الله أو صلي على الحبيب المصطفى. عايزين نوصل الفيديو ده ل 100 150 لايك عشان تكون داعم وحافز لينا اننا ننزل فيديوهات جديدة. اشترك في القناة علشان فيديوهاتنا تجيلك على صفحتك الرئيسية باليوتيوب بدون ما تبحث عننا، وبالتالي ما يفوتكش اي فيديو من فيديوهاتنا. وفعل زر الجرس علشان يوصلك تنبيه بمجرد ما نحمل فيديو جديد على القناة، واللي بننزل فيها يوميا بفيديوهات جديدة في العلاج بالاعشاب والطب البديل.